السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 15 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنقوم بتطبيق عملي على ما سبق دراسته، وسنستخدم نفس البرنامج الذي كنا قد بدأنا به. سنقوم بعمل أكواد لإضافة عنصر جديد، تعديل عنصر، حفظ عنصر بعد التعديل، واسترجاع بيانات عنصر من جدول البيانات. فهيا بنا. في المرة السابقة تحدثنا عن add new item وكتبنا كود لإضافة عنصر جديد. الآن أمامنا 4 أكواد: checking، sub checking، وهذا الكود يقوم بعمل تشيك على النمبر وعلى التاريخ كما تحدثنا عنه سابقا، هو كما هو لم أغير فيه شيء. 2 كود sub edit، والsub edit مرتبط بهذا الزر edit item. الهدف منه إن عند اختيار رقم لوثيقة والضغط على edit يتم إحضار جميع متعلقات الوثيقة من السبجكت والتايب والإيشو وضعها هنا للتعديل فيها، وهذا جديد. adding new subroutine الرابع، وهذا كان مرتبط بهذا الزر add new item. في المرة السابقة احنا تحدثنا عن هذه الخطوات وأنا أعطيتها اللون الأخضر، جعلتها comments لأنني استخدمت وسيلة أخرى أو طريقة أخرى. إذا أنا أضفت هذا الكود في إضافة عنصر جديد، وهذا الكود 4 أسطر الأخيرة من المرة السابقة. يبقى ما تم إضافته أو تغييره أو ألغيت هذه الأوامر ووضعت مجموعة من الأوامر أخرى هنا سأشرحها بالتفصيل. الادينج مرتبط بهذا الزر. ثم كود رابع أو أخير save item. عندما نحضر عنصر من العناصر من هذه العناصر هنا ونعدل فيه ونريد أن نعيد حفظه، لن نضغط على add new item، لأننا لو ضغطنا على add new item سيعطينا رسالة أن هذا العنصر موجود سابقا. سوف نضغط على save item، وعندما نضغط على save item سيقوم بحفظ التعديلات الجديدة لنفس الوثيقة. أتمنى أن يكون قد وضح ما نريد أن نفعله. إذا عندنا 3 أزرار تم عمل أكواد لها. قبل أن أبدأ بالأكواد أنا وضعت هنا لستة، قائمة. هذه القائمة فيها أرقام الوثائق. من أين تأخذ هذه القائمة؟ هذه القيم تأخذها من هذا العمود. كيف قمت بتنفيذها؟ هذا شغل إكسل طبيعي. قمت بالوقوف عليها، ثم من داتا، ثم داتا فاليديشن، واخترت قائمة ليست، ثم وضعت دالة offset. ويمكن طبعا بالتأكيد اختيار أشياء كثيرة. الذي يعلم الإكسل نستطيع أن نقوم بعمل لستة بأكثر من شكل، ولكن أنا اخترت هذا الأسلوب. الدالة حتى أيضا لا تكون الأمور مبهمة، هذه هي الدالة. الأوفست هنا هو أمر داخل الإكسل وليس في الفي بي. هذه من دوال الإكسل العادية. تقوم هذه الدالة باختيار هذه العناصر ووضعها في الليست، وبالتالي عندما نقف هنا نجد قائمة بالعناصر أو أرقام الوثائق الموجودة. أنا لا أريد أن أتطرق بتفصيل لموضوع الداتا فاليديشن لأنه عمل إكسل طبيعي عادي. أنا أريد أن أركز على الفيجوال بيزك أبليكيشن، وممكن أن نقوم بتنفيذ حلقة خاصة لبعض الأمور الخاصة بالإكسل إذا احتاج الناس إليه. لنرى ماذا يحدث عند الضغط على add new item. add new item أظهر لي رسالة خطأ. This number is already registered. Try another one. هذا الرقم تم حفظه مسبقا. جرب أو حاول مرة أخرى أو حاول برقم آخر. لماذا؟ لأن هذا الرقم فعليا موجود 7763.
7 7 6 3. كيف تم هذا؟ لنذهب إلى الآدينج ونرى ما أضفته في الكود. أول سطر في الكود worksheets form range I2 value، أي هذه القيمة I2 في الفورم يساوي، أنا أريد أن أضع فيها قيمة. استخدمت هنا أمر جديد، هذه أول مرة نتعامل معه، worksheet function، ثم استخدمت count A. count A هو من الدوال الخاصة بالإكسل، يعني إحنا في الإكسل العادي لو كتبنا يساوي count A يقوم بعد العمود A B مثلا، count A يقوم بعد عدد الخانات في العمود B التي بها قيم. كم واحدة؟ 13. إذن هو يقوم count A تقوم بعد الخلايا التي بها قيم. هذه فانكشن في الإكسل عادية. إذا أحببت أن أستعمل فانكشن داخل الإكسل في الفيجوال بيزك أبليكيشن فلا بد أن أكتب قبلها كلمة worksheet function، ولذا استخدمت قلت يساوي قيمة ال I2 هنا أريد أن يكون فيها عدد الوثائق. worksheet function نقطة count A سيعطيك جميع الفانكشنز الخاصة بالإكسل، تستطيع أن تستخدم أي منها. count A، ثم استخدمت الكاونت A وتعاملت معها كما أتعامل في الإكسل بالضبط. count A sheet CRR range AA، أي قف هنا على ال AA واحضر لي عدد العناصر التي أو الخلايا التي بها قيم. ناقص 1 لماذا؟ لأن أنا عندي الخانة الأولى فيها نمبر وأنا لا أريد أن أعدها، اللي فيها العنوان. هذه 13، أنا أريد 12 اللي هو عدد القيم الموجودة المخزنة عندي، وبالتالي سيضع مباشرة في الخانة I2 الموجودة في الفورم عدد الوثائق المحفوظة. ثاني سطر checking. ماذا checking؟ what's checking؟ checking هو اسم الكود، هذا الكود الذي كنا نختبر فيه إذا كان الرقم سليم والتاريخ سليم. إذا أنت عملت أو نفذت كود وأحببت أن تستخدمه داخل كود آخر ما عليك إلا أن تكتب اسمه. إذا أول سطر سيقوم بتخزين قيمة أو عدد الوثائق في هذه الخانة I2، ثم ثاني سطر سيذهب لتنفيذ الكود checking، سيقوم بعمل checking على الرقم المدخل وعمل checking على التاريخ إذا كان موجود، وإذا كانت هناك أخطاء سيعطي نفس الرسائل. بعد أن ينتهي من عمل checking سيقف هنا، وجد السطر الذي بعده for s قيمة متغير يساوي 3 to worksheets form range I2 value، اللي هي هذه القيمة 12 زائد 2. لماذا زائد 2؟ 3 to كم؟ 12 زائد 2 14. أنا أريد أن يبدأ من 3 إلى 14. أضفت خانتين اللي هم السطرين الفارغين هنا. إذن يبدأ من خانة 3 إلى خانة 14، من خانة 3 إلى 14. for next. ماذا يفعل؟ if إذا كان الوركشيت CRR range B3 value قيمة B3 تساوي الوركشيتس فورم range E7 value، يعني إذا كانت القيمة التي هنا الريفرنس نمبر هي نفسها القيمة التي هنا، ماذا يفعل؟ message box this number is already registered، هذا الرقم موجود بالفعل. لماذا؟ هذا new. إذا أنا عندما أضغط على new لابد أن يقوم بعمل اختبار للرقم، هل الرقم ده جديد؟ فإذا كان الرقم هذا مستخدم قبل ذلك سيخبرك بأنه مستخدم، ثم يخرج exit sub. يخرج يعني إيه يخرج؟ لماذا exit sub؟ هذه مهمة جدا هنا.
إذا لم تكتب exit sub فإنه سينتهي ويكمل، ونحن لا نريده أن يكمل إذا حدث أنه وجد أن هذا الرقم موجود سابقا. exit sub سيخرج خارج السبروتين، وبالتالي لن يقوم بتنفيذ أو بإضافة هذا العنصر لأن هذا الرقم مكرر، فنضع رقم جديد. أما في حالة إن من S3 إلى 14 تكرر الاختبار لكل القيم، يقارن هذه القيمة بجميع هذه القيم ولم يجدها، إذا بالتأكيد هذا عنصر جديد، فسيقوم بتنفيذ هذه الأربع أوامر. سيتعدى الفور نيكست ويكمل، فيضع هذه القيمة وهذه القيمة وهذه القيمة وهذه القيمة في أماكن. فما بالنا بالإيديت؟ في الإيديت سأقوم بمسح هذا كله، وسأخذ أي رقم من الأرقام، مثلا هذا الرقم. عندما أضغط على إيديت ماذا فعل؟ أحضر القيم المطابقة ل 757 757 هذه البيانات، نقل هذه البيانات الأربع بيانات ووضعها في أماكنها. كيف تم هذا؟ نأتي إلى هذا الكود 40 بتساوي 3 to worksheets form range I2 value زائد 2، يبقى من 3 إلى 14 في السي ار ار. if worksheet CRR BT تساوي، أيضا يقارن ما بين، إذا من هنا إلى هنا سيقارن ما بين الرقم وما تم وضعه هنا. إذا وجد أنهما متساويين، إذا كانوا متساويين إذا ماذا يفعل؟ E9 في الفور value تساوي E9 أي هذه القيمة تساوي CT يعني C3 أو C4 أو C5 على حسب ما يكون هذا الرقم. C الرقم الذي وجده C3 C4 C5 value T اللي هو هذا العمل. إذا مثلا لنقوم بتنفيذ هذا F8 خرج أول مرة لأن 757 ليست رقم 3. مرة ثانية التيب كم؟ التيب 4. 757 هي رقم 7 إذا سينتهي إن 5 6 7. الآن المفروض إنه ينزل هنا، فعلا وجد إن 7 تطابق 757 ونفس الرقم هناك، فماذا سيفعل؟ سيضع في قيمة E9 في الفورم قيمة C7 بالفعل سيضع هنا موتور بيت، ويضع B7 هذه في الE11، ويضع E7 هذا التاريخ في الE13، ثم يخرج ويقوم بتنفيذ القيم هنا. سيف ايتم، اخترت هذا الريكورد ووضعته وبدأت أن أعدل فيه. فمثلا النص غير مضبوط، النص MMT for doors، غيرت النص والتاريخ كان خطأ، مثلا 2 وهنا 4 وهنا 2020، ثم أضغط على سيف ايتم. 757. إذا ذهبنا إلى 757 نجد أنه غير النص وغير التاريخ، إذا عدل في القيم. كيف؟ نذهب إلى كود السيف. 40 تساوي 3 إلى أيضا النهاية. إذا وجد أن القيمة التي هنا تساوي القيمة التي في هذا العمود، ماذا يفعل؟ worksheet CRR C على حسب السطر الذي وجد فيه، وليكن مثلا هذا السطر 7 C7 value تساوي، إذا سيقف هنا C7 يغير هذه القيمة بماذا يساوي ماذا؟ يساوي قيمة E9 value، يساوي هذه القيمة التي قمت بتغييرها. إذا هنا عملية عكسية عن عملية الإيديت.
عملية الإيديت كان يأخذ من CRR ويضع أمامك في النموذج. عملية السيف يأخذ من النموذج ويضع في CRR. أنا أعلم أن هذه الأكواد تحتاج إلى مراجعة ودراسة، فأرجو أن تقرؤوها وأن تدرسوها جيدا، وأي شخص يحتاج أي شيء فيها عليه أن يراسلني، إن شاء الله سأوفي معه بإذن الله. إذا بهذه الأكواد استطعنا أن نضيف عنصر جديد، أن نحضر عنصر من الجدول ونعدل فيه، أن نعدل على عنصر ونضعه في مكانه مرة أخرى. في كل مرة سوف أقوم بعمل تعديل وتغييرات، وفي كل مرة أنا أحاول أن أتعامل مع أوامر جديدة لكي تتعلم شيء جديد. في كل مرة أضيف جزء وأقوم في كل مرة بعمل الأكواد. ممكن أن أقوم بتنفيذ نفس النتيجة ولكن بكود بشكل آخر، لكي يتم تجربة أكثر من شكل وأكثر من نوع وأكثر من أداة، بحيث بعد ذلك تستطيع إن شاء الله أن تتعامل أو تختار أي وسيلة من الوسائل التي ترغب والتي تكون أسهل بالنسبة لك. في هذا التمرين قمنا بالتعامل مع كثير من الدوال والأوامر التي سبق شرحها في الحلقات السابقة، واستطعنا حتى الآن بما أخذناه أن نقوم بإدخال بيانات في جدول واستدعاء بيانات من جدول والتعديل فيها وحفظها. إن شاء الله سنكمل في الحلقة التالية بإذن الله الأوامر. في الحلقة القادمة بإذن الله سنأخذ Select Case، أمر جديد، وسنكمل مع بعض إن شاء الله مجموعة الأوامر، وبعد كل فترة سنقوم بعمل تمرين أو تنفيذ ما تم أخذه. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم. نراكم إن شاء الله على بركة الله في الحلقات القادمة.